السلام عليكم، أهلًا بيكم في تحدي جديد من تحديات الدوبلاج. طبعًا الفيديو نازل متأخر عشان ما حدش لا يزعل ولا يقول أي حاجة. معلش يا جماعة إحنا ممكن نتأخر يوم أو حاجة، يعني بدل الجمعة هادّيه في وشك على طول نازل السبت. طبعًا الدنيا تلج اليومين دول، برد موت يعني ما لوش حل، وإحنا عايزين نحل القضية بتاعة التلج والبرد دي، وعشان نحل أي قضية معروف إن إحنا لازم نروح لواحد بيفهم في حل القضايا، عشان كده إحنا هنلجأ لأفضل محقق في البلاد وفي تاريخ سبيستون كله، السيد توجو موري. يلا بينا. بما أنك أفضل محقق في البلاد يا توغو، كيف نحل قضية ذلك الجو البارد؟ في تلك الحالة يا سيد ميغوري، يجب علينا أن نختار الأسلحة الأشد سخونة وفتكا. مم. أظن أنني وجدت ذلك الحل. إنه السحلب يا توغو. لقد صنعته لنا زوجتي بالأمس وكان من مكسرات، وقد شعرت بالدفء حقا بعد تناوله. أظن أن السحلب هو الحل يا توغو. عذرا يا سيد ميغوري، إن السحلب جيد بالفعل، ولكنه ليس هو الحل الأمثل. ليس السحلب إذن. ها، لقد عرفت الحل يا توغو. إنه محشي الكرنب لا محالة. نعم، لقد أكلناه ليلة أمس، وكان يوجد شطة بالخلطة. لقد شعرنا بالدفء لدرجة أننا قد تخلينا عن اللحاف والبطانية. إنه الكرنب يا سيد توغو. يحزنني أنك أخطأت ثانية يا سيدي المفتش. إن الكرنب سلاح فتاك حقا، ولكنه ليس هو الحل الأمثل. فكر بطريقة أخرى يا سيد ميغوري. عجبا، ليس السحلب ولا الكرنب. إذا ما هو ذلك السلاح الفتاك يا سيد توغوموري؟ إن الحل الأمثل في ذلك الجو البارد يا سادة هو شيء واحد، هو السلاح الأشد فتكا. إنه العدس يا سادة. العدس هو السلاح الأقوى في ذلك البرد يا سيد ميغوري. يصيبك بنوبة من الحمى، كما أنه يجعلك تستغني عن اللحاف والبطانية. فإذا أكلت شوربة العدس فإنك ستصاب بنوبة شديدة من العرق، وبهذا تكتمل جريمة قتل الجو البارد الكاملة. إنه العطس يا سادة. إنه العدس يا سادة. طبعا زي ما قلت لك عشان نحل القضيه دي استعنا بالسيد توجو موري ومعاه مساعده من السيد ميجوري. طبعا الشخصيتين دول من اشهر الشخصيات في انمي المحقق كونان. عايز اعرف رايك ايه في التحدي، وايه رايك في توجو موري، وايه رايك في السيد ميجوري والحوار الكوميك الخفيف اللي انا عملته. استنى تحدي جديد ان شاء الله الاسبوع الجاي. سلام عليكم.